بالنسبة نتصور أول حاجة الكونفلي جينيراسيون اون جينيرال موجود بارتو وموجود مع القديم ما يتفهمش هو الجديد خاطر ماهمش نفس مش نفس لي كونديسيون دو في نتاع الجديد كيما نفس لي كونديسيون دو في نتاع القديم. وكل ما يزيد تطلع جينيراسيون اكثر كل ما يصير ديفلوبمون و ايفوليسيون في لي كونديسيون دو في وفي البارتاج دو لانفورماسيون وفي الاكسي لكل شيء. دونك سي نورمال ديما الجينيراسيون اللي من بعد تلقاها طاير اكثر. فهمت؟ الكلام اللي ساعات يضرب فيه واحد 5 سنين تخمام باش يفهم، فما جينيراسيون طالعه تغزر لك العينيك تعرف كش تحب تعمل وش تحب تحكي. دونك باش نحكيو على الراديكاليه هي سهله. يمكن في 2011 النشطاء والمناضلين شكون ما همش فاهمين شنو صار. فهمت؟ دونك حتى المطالب نتاعهم معناها كانت فما تمهميشه، كان فما البيزاج كان داخل بعضه، كل شيء مفرقع وقتها والكل يكره في الناس الكل والكلهم عندهم دوسيات على الناس الكلهم وكيما سموها حرب الكل ضد الكل معناها. دونك الجينيراسيون تاع الموجوده تو سهل برشا معناها شافت شنو صار وقرات على شنو صار من 2011 لتو حتى قبل شوي وفهمت انه هما اللي مشاو في ثنيه ما عندها وين توصل، ثنيه في الاخر بالكل باش تلقى فيها حيط. فهمت؟ دونك احنا اليوم تدخل الويكيبيديا تكتب ريفوليسيون يقول لك راهو شونجمون تاع حاجه قديمه بجديده. يعني نحكيو على لو ريجيم معناها بوليتيك سوسيال كولتوريل في كل شيء. فهمت؟ دونك بالنسبه لي انا جوستومون كلامك ماهوش مجانب بالصواب معناها. فما كونفليت جينيراسيون وعلى فكره مش ديما بيولوجيك، فما معناتها كونفليت جينيراسيون مونتال اكثر اللي نحكي عليها. خاطر فما تلقى واحد عمره 75 سنه ويخمم بمخ جون عمره 27 سنه، تلقى جون عمره قريب ل 40 ومخه يخمم كأنه عمره 80 ولا. دونك بالحق مش برشا بيولوجيك فوالا. باهي ساعة قبل كل شيء باش نحكيو على لورغانيزاسيونيل اون جينيرال. اليوم كي تسمع راي شائع على الاخر في تونس موجود يقول لك كلمة الأحزاب الكل ومن بعد يبدا يسب. راه مش ديما نتفوه شوي شعبك جاهل ما يعرفش. والا يجي ما عرفش حزب جديد ويقول هاي انت ما تعرفوش الحزب دونك قاطعين في بريجوجي دخلت في العدم. دونك في نفس الوقت تجي حركات الشبابيه تلقاهم هبطه الاف مؤلفه في المظاهرات والاودينس نتاعها في السوشيال ميديا عند لي جون الكل، ومن بعد بربع ساعه تجيب بلاتو اخر تقول الشباب جاهل هذاك علاش 5% كهو مشى ينتخب. دونك فما حكايه بارادوكسال. يعني بالنسبه لي انا الحزب بصفه عامه ما الله غالب هو البر الاصل نتاع الاحزاب وفهموا ماشي وقاعده تموت البر عند لوكسيدون والروبير. فهمت؟ فهموا حكايه الاحزاب ماكرون وبعضها تزمر على الاخر. في امريكا الناس الكل فاقت اللي كونفلي وصاير ما بين فكرتين في الاخر بالكل هي فكره واحده. دونك يكونجيليو لي سيتويان ويرجعوهم مره من بعد 4 سنين يفوتيو. بالنسبه لي جون جوستومون عملوا اكسبيريونس جديده، عرفوا ان الاحزاب كلها معفطه. دونك قالوا نخدموا وحدنا، قالوا نجموا نتنظموا وحدنا، نجموا نفكروا وحدنا. اخي الايديولوجيك اللي فيس بيه الحزب راهو نعرفوا مع قرينا مع خريط كتب نعرفوا كمان. دونك مشينا في موديل دو بريز دو ديسيزيون جديد اللي هو لوريزونتاليتي. دونك لوريزونتاليتي تخلي كل واحد يساهم في اخذ القرار، ما تخليكش تحس روحك مقموع، ما تخليكش تحس روحك قاعد تنفذ في قرارات نتاع غيرك، وما تخليكش تحس روحك قبل بجمعتين يتفضل الاجتماع قبل ما يصير وفوت وتلقى روحك انت خرجت وانشقاقات والشق هذا خرج على الشق الفلاني والشق الفلتاني ولا عمل حزب جديد وكل واحد يدور به 5 ويعمل حزب. دونك هذاك علاش احنا مشيناش في الموديل نوري بلون هذا دو بريز دو ديسيزيون اللي هو القرار الممركز والقائد الرمز العظيم وكذا ذاك. دونك تفهمنا انه احنا الفكره هي اللي باش تكون ليدر نتاعنا، احنا اللي باش يدينا الفكره. واحنا بار اكزومبل 200 واحد نحبوا البروجي يكون نمرو 200 احنا 200 واحد نحبوا البروجي يكون نمرو 201. فهمت؟ يعني ما الناس كلنا نسمعوا بعضنا، الناس كلنا لي فاي كيف موجودين.
ما فما حتى موديل دو بريز دو ديسيزيون قرآن ما فيهوش ديفاي. ويتدخل ما بين البيرسونيل والبروفيسيونيل برشا سورتو. خاطر ماك تعرف كمان مازلنا بيبي في التعبير والرأي والفكر وما إلى ذلك. دونك فما أغلاط قاعدة تصير، وتوا نتعاملوا معاها في إطار نقد التجربة. شوفوا تجربتنا شنو الأغلاط اللي فيها. عندنا 10 اوبجيكتيف، فشلنا في 3، يلزمنا نفهموا علاش فشلنا فيهم 3 ذوكم باش المرة الجاية ما عادش نعاودوهم. دونك فوالا. غلطت غلطة في 2008 و2009 و2010 و2011. اني كنت عامل برشا بالإيموسيونيل مع لي زاكتيفيتي. دونك الغلطة هذه ما نحبش نعاود نغلطها. وكان قبل عنا حاجة اسمه التو موجودة في برشا، هي اللي الشيك فوبي. العباد قبل كانت كي يوفى بروجي ويتحل ويموت يمشي فيها مات كل شيء وما عادش تنجم تقدم، ما عادش تنجم عندك حتى انترفال اخر نتاع انترفونسيون، فهمت. دونك الغلطة هذه وعيت بها في روحي، انه اي اكسبيريونس جيت تفشل دونك ندبرم ونقول باش نبعثها تزمر. لا، اليوم فهمت انه الميليتونتيزم يلزم يولي ديسنتراليزي، والحكاية راهي بالعكس يلزمها تصير بالمقلوب، مش من فوق للوطة، من اللوطة في الحوم، في ديارنا، في بيوتنا، في القهوة، في الحومة، في الفاك، من غادي الشونجمون يبدا نورمالمون. دونك في الاطار هذا ديجا بديت بالشين يوتيوب اللي هي البروجي نتاع ترو بلو. دونك نحكي فيها شوي فلسفة بالدارجة وغير الفلسفة. وفي نفس الوقت زادها فما الكلوب اللي عملناه في الفاك اسمه كلوب لا فيلوزوفي اي لافنير. بيانتو عندنا كونسير نتاع موزيكا في ابن شرف، يعني في المعهد اللي نقرا فيه انا. الكونسير هذا باش يكون ديكلاراسيون نتاع الخدمه نتاع الكلوب، وبما اننا نعملوا فلسفه دونك عندنا الحق نخدموا كل شيء، فهمت. دونك باش نبداو، والكونسير باش يكون فيه ديزارتيست، اصوات باهيه وفن باهي، وفما بريمير اللي هي باش تصير نتاع ان جون تالونتيو معروف برشا في الاوساط الشبابيه باش يكون موجود سور سين اول مره. دونك فوالا. بالنسبه لمشكلتي معناها مع كيما قلت لك من الاول مع الايموسيونيل، انه بالحق ما نجم نعمل اخي نورمال، ما نجموش مع بعضنا، فشلنا مع بعضنا، دونك لازم نشوف ايور. معناها انا هو مشكلتي وين؟ مشكلتي انه احنا في تونس ولينا مختلفين. قبل في عهد بن علي ما كناش مختلفين، كان فما راي واحد وفما العصا. توا ولينا مختلفين نختلفوا. المشكل في العباد مش بالها بيزار حكايه الاختلاف، كل سكوندة تاثر في الكونستركسيون نتاع البيرسوناج نتاع العبد. دونك سي نورمال مانيش باش نغزروا الحاجات كيف بعضنا. توا اللي لازم يصير نوعيو انه بالاختلاف هذا يلزمنا نبنيو. روك نقولوا باش نبنيو مع بعضنا اون كومان، موش معناه انه تتخلى على رايك وتذوب في وسط الراي نتاعي انا ولا العكس. لا، باش نبنيو بالاختلاف هذا نجم نكونوا احنا كيف ما احنا ونبنيو قدام. ما عادش وقت يا ابو قلب معناها تشوف تاع هكا تحل دوك على اليابان راك تمرض معناها بديستريبيوتور في 15 مينوت تصويره في الوجه يخرج لك باسبور. انا بابا باش يمشي عمره شهر ونص الباسبور من تو مازال يستنى فيه. يعني ما بالرسمي ما بالحق يلزمنا نقدموا، ما عادش وقت، فهمت. دونك فوالا. بالنسبه للاقبال نتاع العباد علاقه بالماتير اللي قاعد نهبط فيها، نسبيا انا نعتبره اقبال ناجح 100%، بما اني الماتير نهبط فيها في بروفيلي وفي باج، ومنيش نبعث فيها لحد، ونبعث فيها ل4 5 صحابي نتاع تفرج مني هبط. ما خدمت لها حتى كوميونيكاسيون. فما مشكل كبير نتاع لوجيستيك، ما كان جيت كرزه راهي سبونسوريزي بار اكزومبل الفيديو، فهمت. اما اول ما باش يمشي البروجي يولي سبونسوريزي، يا باش نولي كيما هذوكم كالزوز نتاع هاك معايا دونك باش تتكعبر، ويا كيف باش نمشي للفون باش ناخذ فون كبروجي درا شنو كيف باش تبدل برشا الماتير، باش نحس روحي مانيش مرتاح، مانيش نحكي في الحكايه انا بالنسبه لي باش نكمل فيه البروجي للاخر جوسكو بو، وكل فيديو يتفرجوا 10 يز سي بون. دونك انا مانيش ما طارح على روحي حتى شيء اخر، ومن طون مع فما برشا تعب. دونك ساتيسفاي على الاخر، الخدمه ماشي باش تطور اكثر بيان سور. دونك سافا. بالنسبه للمشاكل كيما قلت لك، مشكله لوجيستيك وفلوس، فما افكار في التكنيك ويلزمها ماتريال تكنيكمون ويلزمها برشا حكايات اخرين، فهمت. دونك فوالا. راهو بالحق لنا في منعرج خطير، ولا العالم تو قاعد يتهدد بالانقراض،
وراهو ما نورمال ومن اللي بدات الانسانيه هكا. البارتي اللي نجم نبدل فيها باش نبدل كان كل واحد يعمل هكا تو يتبدل كل شيء. دونك برسمي معناتها لو سيتويان يبو قلب لا سيتويانتي ديجا تفرض. ما تنجمش تكون سيتويان وانت تاكل وترقد وتخدم وتنيك وتروح وتزهق، ما تنجمش تكون سيتويان. سيتويان لازمك تكون تعرف انه اللي داير بيك متاعك وعندك الحق تتدخل فيه وتعطي رايك ويتبدل وما يلزموش يكون هكا. اما باش تقعد ديما الزح راهي هكا تقعد ديما كلمة في الكومنتير كهو. دونك ما بالحق ومن طون رانا مسافا عاملين جو فرحانين احنا كشباب ننشطوا نعملوا معرفش في السياسة مجتمع مدني ودرا شنو رانا اوكي نتعبوا في ليزيفينمون نسهروا ونصبحوا ونضحكوا ونبكيوا ونتوقفوا ناكلوا ترايح. انا من الناس تحب تبرجها بالضرب كليت برشا ضرب معناها تعب تبرز. دونك راهو في نفس الوقت قاعدين نسمعوا في موسيقى، قاعدين نمشيو للتياتر، قاعدين نمشيو نبحروا، نمشيو نكامبيو، نمشيو للجبل، نمشيو ميديتيو، نمشيو نعملوا واحد، نمشيو نقراو كتب، نمشيو نعملوا قعدات، نعملوا ايفينمونات، موسيقى، بارتو، مسرح، فلان. دونك سافا فرحانين فوالا.